عسلامة الناس الكل، يا هو Gemini Hosting. اليوم باش نوريكم كيفاش تعملوا compte. donc تجيو لهنايا، تكتبوا e.hosting.net، تجيو لهنايا تحطوا l'adresse email نتاعكم، تمشيو تكوبيوها من l'adresse email نتاعكم من ال Gmail، يعني تحطوا في ال username exemple spider، email تحطوا الايميل نتاعكم، first name تحط spider كيف كيف، واللقب تحط لقبك معناها ولا يحكي هكاكا. voilà، register. donc هنا يقول لك اللي ايميل تبعثت لك وصلت لك. donc كيما نجيو هنا نلقاو hosting account created، تجي تنزل على ال bouton هذايا set up your account، تجي لهنا تحط ال mot de passe نتاعك، باش نحطوه test مرتين، ونجيو لهنا نحطوه test وبعديك test مرة أخرى ونعمل reset password. c'est bon، نلقى روحي في ال site web نتاعي، ما عندي حتى مشكلة.